السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حلوة الهلال الغنية عن التعريف اللي كتجي رائعة في المذاق ولا الشكل وبمكونات جد بسيطة. عندي 200 غرام ديال الزبدة، كاس ديال السكر سنيده و vanille وواحد قبيصه ديال الملح. غنخلطهم مزيان حتى تذوب سكر سنيده، وغنضيف جوج صفار ديال البيض وجوج معالق كبار ديال المايزينا وكاس ديال كاوكاو اللي déjà محمر ومطحون، كيعطيها المذاق اللي زوين واللون. وغنزيدو الطحين على حسب الخليط وزائد واحد الخماره. صافي غادي نستمر على هذه الكيفية حتى نجمع الخليط ديالي ونحصل على واحد العجينة اللي كتكون رطبه ما كتكونش قاصحة، وغنبداو نطلقوها. انا هنايا درت papier cuisson باش تسهل الخدمة دغيا دغيا. صافي وغنبدا نشكل الهلالات ديالي على هذا الشكل هذا، غنستفهم في اللاطه وغندهنهم بياض ديال البيض ونزينهم بشوية ديال اللوز effilé اولا الكوك. وغنشعل.